مدينة مش بتنام، كل ركن فيها مليان حياة، مدينة الناس بيسموها العاصمة غير الرسمية للعالم. هناخد جولة النهاردة في نيويورك وتمثال الحرية وتايم سكوير وجسر بروكلين اللي بيحلم ملايين من الناس ان هم يزوروها او حتى يعيشوا فيها. هنتكلم عن كل حاجة في نيويورك، الامان والصحة والتعليم وفرص العمل والمعيشة والثقافة والاكل والمميزات والعيوب وحاجات اول مرة تعرفها عن نيويورك. لايك وسبسكرايب قبل ما نبدأ ويلا بينا. أشهر معلم في نيويورك بلا منازع هو تمثال الحرية، ارتفاعه 93 متر وده رمز الحرية في العالم كله. قالك حرية قال. واللي ناس كتير ما تعرفوش ان اشهر معلم في امريكا تمثال الحرية ده فرنسا اهدته لامريكا سنة 1886. يعني اصلا ده مش معلم امريكي. ممكن تطلع بالمركب وتزور الجزيرة اللي فيها التمثال وتطلع فوق عند الشعلة وتشوف نيويورك من فوق وبجد شكلها خرافي. كمان عندك سنترال بارك وده اكبر منتزه في نيويورك، ولا بقى جسر بروكلين اللي بيوصل بروكلين بمنهاتن. ممكن تتمشى عليه بالليل وتشوف الاضواء، بجد حاجة تحفة. اما بقى لو بتحب الفن والثقافه هتلاقي متحف المتروبوليتان للفنون وده واحد من اكبر متاحف العالم، ومتحف التاريخ الطبيعي اللي بيظهر في افلام هوليود حسب سبايدر مان بس فوقيك. ولو عايز تجربه مختلفه انا عن نفسي ما انصحش بيها، روح التايم سكوير. ده بقى مليان اضواء ولوحات اعلانيه ضخمه وزحمه، محدش بيشكر في المكان ده ليه معرفش. والحياه هناك ما بتقفش الا 24 ساعه. لما نيجي نتكلم عن نيويورك لازم نفرق بين ولايه نيويورك ومدينه نيويورك. الولايه دي كبيره وفيها كذا مدينه زي الباني وسيراكيوز ونيويورك المدينه، لكن اللي العالم عارفه وبيتكلم عنه هي مدينه نيويورك اللي جوه ولايه نيويورك. ومدينه نيويورك متقسمه ل5 مناطق واشهرهم واغلاهم منهاتن، ودي قلب نيويورك المالي والسياحي، وفيها تايم سكوير وتمثال الحرية وسنترال بارك، فيها كل حاجة. وبعد كده عندك بروكلين اللي بقت مشهورة بالفن والموسيقى وكمان مشهورة بالجسور زي جسر بروكلين زي ما قلنا اللي بيوصل من بروكلين لمنهاتن. ومنطقة كوينز معروفة انها اكتر منطقة في العالم متنوعة ثقافيا وكل جنسيات العالم تقريبا هتلاقيها هناك. ومنطقة البرونكس هو موطن الهيب هوب. واخيرا ستاتن ايلاند ودي اهدى شوية وبتميل تكون سكنية وطبيعية اكتر. ال5 مناطق دول مع بعض هما اللي بيمثلوا مدينة نيويورك اللي بنشوفها في افلام كتير زي فيلم هوم الون وسبايدر مان وكينج كونج وافلام تانية كتير. نيويورك من اغلى المدن في العالم بس برضه من اكتر المدن اللي فيها فرص عمل، ومتوسط دخل الفرد هناك حوالي 70,000 دولار في السنة وده اعلى من المتوسط الامريكي. لكن في نفس الوقت تكلفة المعيشة غالية جدا من حيث بقى السكن والاكل والمواصلات. يعني المرتب بيبقى كبير بس الصرف برضه بيكون كبير. اما بقى من ناحية الشغل فنيويورك تعتبر عاصمة الاقتصاد العالمي، فيها وول ستريت اللي هو قلب البورصة العالمية، والشغل في البنوك والاستثمار والشركات المالية من اكتر الوظائف اللي بتدي مرتبات ضخمة. وغير كده برضه عندك مجالات تانية كتير قوية زي الاعلام وصناعة السينما والمسلسلات والتكنولوجيا اللي بقت بتكبر جدا في بروكلين وسيليكون آلي. كمان نيويورك بتتميز بان هي فيها فرص عمل لكل الناس تقريبا، من الشغل في المطاعم والكافيهات والمجالات الطبية والهندسة والديجيتال ماركتينج. بس المنافسة هناك قوية جدا فلازم تكون عندك خبرة كافية او حتى تكون مميز في شغلك عشان على الاقل خالص تلاقي شغل بسرعة. الحياة في نيويورك حكاية تانية خالص، هي فعلا مدينة الفرص بس برضه هي مدينة غالية جدا وتعتبر الايجارات من اعلى الايجارات في العالم. اقل شقة عبارة عن اوضة واحدة في منهاتن بتبدأ من 3500 دولار ل 4000 دولار، وفي بروكلين او كوينز ممكن تلاقي الايجار ارخص شوية حلوين من 2200 ل 2800 دولار. لكن لو رحت بعيد بقى شوية عن وسط البلد زي مثلا برونكس او ستاتن ايلاند هتلاقي الاسعار اقل من كده بكتير. المعيشة بشكل عام اسعار الاكل او مثلا اكل المطاعم بيكون عالي جدا بالنسبة لمدن تانية امريكية. فنجان قهوة عادي في كافيه مشهور زي ستاربكس هيكلفك مثلا 5 دولار، واقل فنجان قهوة في نيويورك هتلاقيه مثلا ب3 دولار ونص، اللي هو اصلا انت عندك دول اوروبا فنجان القهوة مثلا لو هنتكلم بالدولار هيعمل له 1 دولار. اقل فنجان قهوة بقى في امريكا ب3 دولار ونص والطبيعي ب5 دولار، فربنا يكون في عون اللي عايشين هناك. ووجبه في مطعم متوسط لشخص واحد بتبقى من 20 ل 30 دولار وده برضه عالي جدا. حتى المواصلات رغم ان المترو هناك شغال 24 ساعة بس حتى تذكرة المترو سعرها 2 دولار و90 سنت. باختصار كده نيويورك محتاجة ميزانية عالية شوية عشان تعرف تعيش مرتاح، فانت لو مرتبك كويس هتعرف تعيش هناك كويس جدا ومش هتحس بأي ضغط. طب اتكلمنا كتير كده والدنيا حلوة، طيب يعني ما عملتش لسه سبسكرايب حط لايك واعمل سبسكرايب للقناة
ويلا نكمل. التعليم في نيويورك بيعتبر من اقوى الانظمه في امريكا، ونيويورك معروفه بانها مدينه الجامعات، وفيها حوالي 1800 مدرسه حكوميه، وفي مدارس مجانيه بتخضع لوزاره التربيه والتعليم، لكن كمان في مدارس خاصه ومدارس دينيه بتكلف مصاريف كبيره. جوده التعليم مختلفه من منطقه للتانيه، يعني مثلا غالبا هتلاقي التعليم في منهاتن اقوى شويه حلوين من برونكس. في جامعات من الافضل على مستوى العالم في نيويورك زي جامعه كولومبيا، دي اللي جابها هنا دي هتروح بلدها. وجامعه كولومبيا بتتصنف من ضمن افضل 20 جامعه على مستوى العالم حسب تصنيف QS العالمي. وفي برضه جامعة نيويورك، ودي معروفة بقوة تخصصها في الإعلام والفنون والقانون، وجامعة مدينة نيويورك، ودي شبكة جامعات عامة أرخص من الجامعات الخاصة وبتدي فرص كويسة للطلاب الدوليين. ولاية نيويورك بشكل عام بتتصنف من أول 10 مراكز من حيث جودة التعليم العالي في أمريكا. طب ما التعليم حلو في نيويورك أهو، طب فين المشكلة؟ الدراسة في الجامعات الخاصة زي جامعة كولومبيا أو جامعة نيويورك ممكن تكلفك في السنة من $45,000 ل $60,000. عرفت فين المشكلة؟ ده غير بقى السكن والمعيشة، يعني انت لازم تكون يا اما انت ملياردير يا اما ابوك ملياردير عشان تعرف تروح جامعة من دي. لكن الجامعات الحكومية بتكون ارخص بكتير، من 7 ل $10,000 في السنة، بس طبعا ده للمقيمين هناك، انما الاجانب بيدفعوا اعلى شوية من المقيمين. الصحة في الولاية دي ليها جانبين، متطورة جدا من ناحية الخدمات والمستشفيات، لكن غالية جدا من ناحية التكلفة. مفيش حاجة بتيجي بالسهل. لو معكش تأمين صحي اي علاج بسيط او اي كشف بسيط هيكلفك كتير وهتحس بيه، ما بالك لو عملت عملية مثلا بسيطة مثلا مدتها نص ساعة ولا تلت ساعة هتدفع فيها آلاف الدولارات. لو رايح زيارة كده عادية للدكتور هتدفع من 150 ل $200. دخول مستشفى من غير تأمين هتدفع آلاف الدولارات. بجد لو تعبت ادعي ربنا يشفيك. يعني انت مثلا لو دخلت عمليه طارئه مثلا كده لا قدر الله، مثلا عملت حادثه على الطريق، مش انت يعني واحد تاني، مش انت، واحد عمل حادثه على الطريق كده ولا حاجه واضطر يعمل عمليه مثلا يجبس دراعه يعمل مش عارف ايه كام غرزه كده، هيصحى كده من يفوق من العمليه هلاقي عليه مثلا 20-30 الف دولار. فبجد يعني ادعي ربنا يشفيك، اقعد متكسر. عشان كده اي حد عايش في نيويورك لازم يكون عنده تامين صحي عشان ما يتفاجئش مثلا في مره انه لازم يعمل عمليه معينه ويطلع يلاقي عليه مثلا $30,000 ولا حاجه. فلازم يكون معاك تامين طول ما انت في امريكا، غير كده هتتسوح. الضغط العصبي هناك عالي جدا بسبب الحياه السريعه والشغل. حتى لو جيت وقفت حد عشان تساله على حاجه ما تكترش في الكلام، يعني حاول تنجز معاه عشان هو ممكن يتضايق اصلا منك. فحاول تساله بسرعه السؤال اللي انت عايز تساله له عشان بس ايه ما هو مستعجل مش فاضي. فبجد ربنا يكون في عونهم وفي عوننا. طبعا ضغط الشغل والسرعه في اليوم والحاجات دي بتاثر على نفسيه الواحد. عشان كده نيويورك فيها عدد كبير جدا من الاطباء النفسيين والمراكز العلاجيه. تخيل تبقى تعبان نفسيا يا عيني ورايح لدكتور نفسي عشان يعالجك نفسيا، هتدفع للدكتور مثلا يعني ما اعرفش ده بياخد له برضه $200 ولا الدكتور النفسي بياخد اكتر، وتروح دافع على العلاج $1000-2000 فتخرج تعبان نفسيا اكتر برضه. يعني ادعي ربنا يحسن لك نفسيتك. نيويورك تعتبر عاصمه الاكل المتنوع في العالم، لانك هتلاقي فيها مطبخ من كل دوله ممكن تتخيلها. في عندك البيتزا النيويوركيه، دي مختلفة عن البيتزا الإيطالية، العجينة رفيعة بس طرية من النص ومقرمشة من الأطراف. الناس هناك ليها عادة غريبة جدا في طريقة أكل البيتزا، بيطبقوا قطعة البيتزا نصين وياكلوها وهم ماشيين. الناس يعني مش لاقية وقت تاكل. وعندك بقى تشيز كيك وهوت دوج والحاجات الفافي دي. أما بقى لو عايز أكل عربي هتلاقي مطاعم مصرية ولبنانية وسورية ويمنية، وأشهر براند هناك هو حلال رايز اللي بدأوا من عربية صغيرة بيبيعوا رز وفراخ وكباب ودلوقتي بقى براند عالمي. سقفة يا جماعة، سقفة بجد بجد. الناس اللي مشرفينا بره. كتير من الناس لحد النهارده لما بتيجي سيره نيويورك بيتخيلوا بقى انها مدينه خطيره زي افلام التسعينات والحاجات دي، لكن الحقيقه ان الوضع اختلف كتير جدا دلوقتي. نيويورك من حيث الامان تعتبر في مركز متوسط بالنسبه لباقي مدن العالم، يعني مش من اكتر المدن امانا زي مثلا زيورخ ولا طوكيو، لكن كمان مش من اخطر المدن. نيويورك امنه اكتر من مدن تانية في امريكا زي مثلا شيكاغو او لوس انجلوس. اغلب الجرائم بتكون مثلا سرقه صغيره مثلا في المترو او في الاماكن السياحيه الزحمه وكده يعني، فيبقى خد بالك من حاجتك بس وانت ماشي. ممكن مثلا يتنصب على السياح مثلا في الفلوس وكده، يغلوا عليهم السعر، وخصوصا التاكسيات اللي هتستناك قدام المطار ممكن يعدي عليك تاكسي تركب معاه تلبس في 500 يورو 300 يورو. فالاحسن يعني انك تنزل وتركب مترو. كده كده المترو بيكون جنب المطار وشغال 24 ساعه. وطبعا في جرائم عنف بس دي بتكون حاجات قليله وفي اطراف المدينه. نيويورك مش مجرد مدينه، هي مزيج من العالم كله في مكان واحد. بيقولوا عليها العاصمه الثقافيه للعالم. المواطن النيويوركي معروف انه دايما مستعجل. انت لو وقفت في الشارع او في المترو ممكن يزعل اصلا. ولو رحت مثلا تشتري اي مشروب او حاجه من محل ما ينفعش بقى تقعد تنقي وتفكر وتختار.
الكلام ده ما ينفعش هناك، لازم تبقى رايح عامل حسابك انك هتقول انت عايز إيه على طول، عشان الحياه هناك سريعه وفي ناس طالعه وناس داخله زي خليه النحله كده بالظبط، مفيش وقت. لكن في نفس الوقت الناس لو لقوك محتاج مساعده هيساعدوك حتى لو انت طلبت منهم، طول ما شافوك محتاج مساعده ما عندهمش مشكله. وسهله جدا ان انت تعمل صداقات في نيويورك، لان اصلا انت رايح واحد غريب البلد دي، انت رايح واحد غريب، فكل اللي موجودين بيكونوا ناس غربا برضه جايين، ان هي ثقافات كتير جدا، فكله بيكون عايز يتصاحب على حد، فانت سهله جدا انت تعمل علاقات هناك. نيويورك ما بتنامش، فيها على طول مهرجانات زي الكرنفال في رأس السنة مع الكورة اللي بتنزل في التايم سكوير، ولا عرض الهالوين، الناس بتقعد تزين قدام البيت عندها بحاجات الهالوين وبيتحدوا بعض مين فيهم اللي هيبقى البيت بتاعه هو اللي شكله يخوف اكتر. يا ساتر يا رب. الناس بتتنقل بالمترو اكتر من العربيات عشان الدنيا هناك زحمة جدا، ونادر جدا اصلا لو لقيت ركنة العربية، ولو لقيت هتلاقيها بعيد عن المكان اللي انت فيه، وغير كده هتلاقيها غالية جدا، فالاحسن تركب مواصلات. المواطن النيويوركي معروف ان بيشرب قهوة في الطريق عشان ما عندوش وقت يفضل كده يقعد يشرب كوبايه قهوه. تخيل قاعد طول حياتك عمال تجري. الحمد لله على نعمه مصر. عيوب نيويورك: على قد بقى ما نيويورك مدينة عظيمة وبتجذب الناس من كل حتة في العالم، إلا إن ليها عيوب واضحة. أول وأهم حاجة هي الزحمة. طبعا في ناس بتحب الزحمة دي ملناش دعوة بيها، أنا بتكلم عن الناس الرايقة اللي زيي. الزحمة هناك مش طبيعية سواء في الشوارع أو المترو أو حتى الأماكن السياحية، وده بيخلي التنقل مزعج جدا. تاني عيب هي تكاليف المعيشة اللي تعتبر من الأغلى في العالم، يعني ممكن تشتغل كويس وتاخد مرتب مفيش حد بياخده، فجأة تلاقي إن مرتبك رايح على الإيجار والفواتير. غير كده بقى بعض المناطق مش آمنة قوي خصوصا في الليل، وده بيخلي موضوع الأمان نسبي، فأنت لازم تكون حذر. اعتبر نفسك في دولتك عادي. أنا أظن اللي بيسمعوني يعني من الدول العربية، يعني لو حد بيسمعني بقى من دولة بره ممكن يقول لي هو في أنهي دولة ونعمل حلقة مع بعض. وكمان الحياة هناك سريعة جدا وضغيطة جدا على الواحد، الناس دايما مستعجلة، وده بيخلي البعض يحس إن المدينة خانقة ومش مريحة على المدى الطويل. ومن الحاجات اللي بتضايق برضه هي الضوضاء، يعني لو انت ساكن في منطقة قريبة من وسط البلد هتسمع دوشة عربيات وصفارات إسعاف وصوت الناس طول اليوم. باختصار نيويورك جميلة جدا كفرصة وشغل وسياحة، لكن كحياة يومية مش كل الناس تقدر تستحمل سرعتها وضغطها وتكاليفها. نخش بقى على الفقرة الأقرب لقلبي، حاجات أول مرة تعرفها عن نيويورك. أكتر من 36% من سكان نيويورك مولودين خارج أمريكا، مش خارج نيويورك بس، خارج أمريكا كلها. مترو نيويورك بيخدم 5 مليون شخص يوميا وشغال ال 24 ساعة كاملين. احنا عندنا مترو القاهرة بيخدم 3 مليون و600 ألف شخص في اليوم. وملحوظة المترو عندنا مش بيشتغل 24 ساعة، يعني لو اشتغل ال 24 ساعة ممكن نجيب ال 5 مليون هو كمان. بص بقى دي سنترال بارك أكبر من دولة موناكو كلها، بس فلوس موناكو في حتة تاني، وهسيب لكم اللينك بتاعها في الاي فوق. اول بيتزا في امريكا اتعملت في نيويورك سنه 1905. مش عارف ايه المشوق في الخبر ده عشان اقوله، بس يعني حاجه اول مره تعرفها وخلاص. جسر بروكلين كان اطول جسر معلق في العالم، سنه افتتاحه سنه 1883. التايم سكوير بيعدي منه اكتر من 300 الف شخص يوميا. والممثل الكوميدي الباتشينو اتولد في نيويورك، وترامب الله يسامحه اتولد برضه هناك. تعرف ان نيويورك هي اول مدينه في العالم تبني ناطحه سحاب بالطريقه الحديثه؟ سنه 1903 اتبنى مبنى فلات ايرون اللي كانت تعتبر وقتها طفره معماريه ومبهره جدا على شكل مكوى. ولسه عارف مؤخرا ان كلمه مكوى دي بتزعل السعوديين، مش عارف في ايه يعني مكوى بتكوي بقى الهدوم. بجد لو حد سعودي بيتفرج عليا يقول لي هي كلمه غلط ولا دي معلومه غلط عندي. وبعد المبنى ده نيويورك بقت عاصمه ناطحات السحاب في العالم، والنهارده نيويورك فيها اكتر من 6400 ناطحه سحاب. انت متخيل؟ يعني اكبر عدد ناطحات سحاب موجود في مدينه على كوكب الارض. من ابرز ناطحات السحاب الحديثه هو مركز التجاره العالمي. المبنى ده اتبنى مكان البرجين اللي انهاروا في احداث 11 سبتمبر 2001 وافتتح رسميا في 2014. اللي بيميز المبنى ده ان ارتفاعه 1776 قدم، وده مش رقم عشوائي، ده رقم مقصود عشان يرمز لسنة 1776 اللي هي سنة استقلال أمريكا. و1776 قدم يعني 541 متر. المبنى ده يعتبر أطول مبنى في نص الكرة الغربي. ومن فوق البرج عندك منصة مشاهدة بانورامية هتشوف نيويورك كلها من أعلى نقطة ممكن تتخيلها. خلي بالك إن نيويورك مش مجرد مدينة، ناس من كل حتة في العالم، تاريخ، فن، اقتصاد، ثقافة. هي مدينة الفرص، لو استغلتها صح ممكن تفتح لك أبواب أنت ما كنتش تتخيلها أصلا. وفي نفس الوقت هي مدينة صعبة، لازم تكون قوي عشان تعرف تكمل فيها. نيويورك هي المكان اللي بيجمع التناقضات، غنى وفقر، جمال وزحمة، حرية وضغط. عشان كده بيقولوا عليها مدينة الأحلام، بس برضه هي مدينة الاختبار الحقيقي. كل ده
وانت لسه ما عملتش لايك ولا سبسكرايب، حط لايك وسبسكرايب، واقترح علينا في الكومنتات مواضيع نتكلم عنها، واستنونا في الحلقه الجايه من توني اند جغرافي. سلام.